بكم الناس الكل. الفيديو هذا باش يكون خاص جست بالتوانسه، باش نهبطه في الشين يوتيوب نتاعي اللي نهبط فيها دي فيديو على تو سكي تيستينغ، وزادا نهبط اشاك فوا هكا دي فيديو نحكي فيهم بالعربي، خاطر ديما لي فيديو هذوما يكونوا بالنسبه للتونيزيان. الفيديو هذه باش نحكي بها، باش نحكي فيها على معناتها بالنسبه لواحد في تونسي باكسبيريونس انا تعديت بها وبرشا ديجا تعداو بها، انه بالنسبه لواحد اطار، انا كتبت بالعربي اطار في الاعلاميه، يعني انت بروفيل اي تي انفورماتيسيان ولا ان دومين اللي يقرب شويه الانفورماتيك وتحب معناتها باش تطلع لفرنسا سورتو، كيفاش نجم تطلع، شنو معناتها فين تنجم تلوج، شنو لي تيب دو كونترا، شنو الحاجات اللي لازمك ترد بالك منهم، شنو لي بيست اللي تنجم تتبعهم، باش نعطيكم دي رومارك ونعطيكم كيلكو انفورماسيون ينجموا يفيدوكم كيما تنجموا تعرفوا. باهي، اول حاجه نبداو بالكيسيون بازيك اللي هي كيفاش تلقى فرصه عمل في فرنسا. نحكيو راهو على البروفيل اي تي، معناتها بالنسبه كان فما كيلكان اوتر بروفيل، راهو انا باش نحكي كان على اي تي. بالنسبه للانفورماتيك معناتها في فرنسا ديما البروفيل معناتها البلو دوموندي لهنا، وديما فما دوموند، معناتها حتى انا هنا نشوف ديما الدوموند موجودين، واي واحد ديجا معناتها يخدم اي تي لان في فرنسا سيغمون راهو يغوسوا معناتها بلان دوفر ديما، ولي دوموند ديما موجودين، سورتو كي تبدا عندك اكسبيريونس، وسورتو كي تبدا عندك لي كومبيتونس اتسيتيرا. يعني قد ما تزيد في الاكسبيريونس، قد ما تزيد في الكومبيتونس، قد ما باش يزيدوك معناتها الفرص نتاع العمل، لكن اللي يهم انه معناتها موجودين لي بوست ولي زوبورتونيتي موجودين، يعني ما فماش شوماج جينيرالمون، ديما فما ديما يلوجوا، يعني انا جينيرالمون لي كليون اللي خدمت عندهم ديما تلقاهم يلوجوا، ديما يلشيرش دي نوفو بروفيل، وهذا مهم برشا. باهي، لكن كيفاش تنجم تلقى؟ بالنسبه باش تلقى معناتها فرصه عمل لبرا، لازمك بطبيعه تشوف مع اون انتربريز اللي هي تنجم تطلعك تعمل لك البروسيدور دانتروداكسيون، على خاطر انت كنت تحل مثلا الانترنت وتكتب اوفر دومبلوا، مثلا انت ديفلوبور نعرفش في جافا، باش تلقى دي زوفر دومبلوا، تنجم انت شركات هذوما تبعث لهم، لكن يجاوبوك يقول لك راهو ديزولي ما نعملوش البروسيدور دانتروداكسيون، خاطر فما برشا بتباع شركات مي يكسروش راسهم ولا يسون با اكسبريمونتي والا ايفيت اتسيتيرا انهم ولا ماهمش في السكوب نتاعهم انهم يعملوا يعني البروسيدور دانتروداكسيون، يعني باش هو يعمل لك ورقك بلغه اخرى باش انك تجي لهنا. دونك لازمك انت توفيز اكثر الشركات اللي هما يعملوا معناتها لي زانتروداكسيون هذوما. وكيفاش نجم تعرفهم؟ فهم برشا طرق. اول حاجه تنجم تسال العباد اللي طلعوا لبرا، اللي طلعوا معناتها لبرا، تسالهم تقول لهم شنو هما الشركه اللي انت طلعت معاها، هو يعطيك الكونتاكت وانت تكونتاكتيهم، بالك شو هما يحبوا يطلعوا معناتها عندهم دي بروبوزيسيون باش يطلعوا في البيريود هذيك. هذه سي لا بروميير شوز. ثاني حاجه اللي هو لينكدين. دونك لينكدين دونك ديما خلي البروفيل نتاعك اجور في لينكدين، وماذا بيك تهبط دي كونتريبيسيون، ماذا بيك يعني ديما تكون ولا اكتيف على لينكدين وتري اجور، هكاك تنجم انت ترسوا دي زوفر دوبورتونيتي البرا اتو مومون. ثالث حاجه تنجم تعمل دي كانديداتور سبونتاني، يعني تنجم باغ اكزومبل تلقى تكتب اوفر دومبلوا باغ اكزومبل في فرنسا، تلقى شركه ما تنجم تكون حتى فرنساويه ما يعملوش دي بروسيدور دانتروداكسيون، ما تقول لهم راني مثلا تبعث لهم السي في نتاعك، تنجم الشركه هذه باغ ازار تلقى البروفيل نتاعك تري تري انتريسون، وقتها هي تنجم دونك ال في تعمل لك البروسيدور دانتروداكسيون، تنجم معناتها ولا حاجتها بيك دونك تعمل لك البروسيدور دانتروداكسيون، وسا اكزيست معناتها الحكايه هذه. لكن جينيرالمون ديما معناتها ماذا بكم تبدا اشاك فوا انت تبدا تعرف و tu fais ton carnet ton liste دي بوات اللي سورتو يعملوا لي بروسيدور دانتروداكسيون. ساهل تنجم انت تلوش في لينكدين تسال دي بيرسون، فما شكون ينجم يجاوبك فما شكون ما يجاوبكش، تنجم تشوف واحد مثلا ان تونسي يخدم البرا في فرنسا ديفلوبور ماشي با اوتوماتيسيان بي او اللي هو، تسال تقول له انت معناتها تشوف اللينكدين نتاعو تلقاه قرا في تونس مثلا وخدم في تونس، سورتو ما تلقاه خدم في تونس سورتو خاطر تلقاه قرا نجم يكون قرا هنا وبعد اكس اوتر شوز، ما تنجم تلقاه خدم في تونس وبعد جاي، تنجم تسالو تقول له نجمش نعرف سي تو بلي شنو هي لونتربريز نتاعك اللي طلعتك باش نبعث لهم كونديداتور سبونتاني. نجم هو يقول لك عن نون دونتربريز يا با دو سوسي، وانت تبعث لهم كونديداتور سبونتاني نجم يرجعوا لك في وقت اخر. دونك هذه حاجه. باهي، توا المختلف البروسيدور اللي تنجم تطلع بهم.
انت باغ اكزومبل كونتاكتيوك دي زونتربريز ولا بعث كونديداتور سبونتاني ولقيت معناتها فما اونتربريز انتريسي باش يطلعوك. هذوما لي زونتربريز اون فيت بالطبيعه باش يبروبوزيو عليك حاجه لوجيك على الاخر ان كونترا دو ترافاي باش تتفاهموا في فوالا دونك شامل باش ابار لونتروتيان بلا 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 تو سا بعد معناتها باش يبروبوزيو عليك معناتها باش تحكيو في السالير اتسيتيرا اتسيتيرا. لكن شنو معناتها لي بروسيدور اللي تنجم تطلع بهم لهنا فما معناتها فما برينسيبالمون معناتها دو معناتها باش نحكي على البوان هذا وبعد نحكي على دوطخ ديتاي في البوان اللي بعد. يا اما معناتها باش يتعمل لك انتروداكسيون عاديه اللي هي اون فيت انه لومبلويور نتاعك فما بروسيدور هي لومبلويور نتاعك هو باش يعمل بروسيدور. كانت قبل فما بروسيدور يتعدى بديريكت وفما بروسيدور معناتها تاخذ شويه وقت اتسيتيرا مش ندخل في التفاصيل نتاعها. وهو معناتها يخلص عليك ان تاكس اللي هو 55% من البروت نتاعك اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. والبروسيدور هذه هو من افريل 2021 تبدلت معناتها ولات نوفيل بروسيدور ولات بلو رابيد على الاخر. ومعناتها مي تقعد معناتها اون بروسيدور دانتروداكسيون. البروسيدور هذه هو معناتها عارفك الشركه نتاعك تتكفل بكل شيء بيان سور. انت في الاخر باش تجيك اوتوريزاسيون دو ترافاي والاوتوريزاسيون دو ترافاي هذه ابارتيغ من غادي انت باش تكمل البروسيدور باش تركح اوراقك وتنجموا تلقاو في الشان نتاعي في اليوتيوب مهبط فيديو توريكم كيفاش معناتها لي زيتاب الكل. هذه سي اون بروسيدور يعني معناتها ماجوريتي يعملوهم. فما دوطخ بروسيدور فما كي تبدا مثلا شركه عندها ستاتيو اونتربريز انوفونت معناتها شركه انوفونت تنجم تعمل لك باسبور طالون. باسبور طالون هذايا شنو فيه افونتاج بالنسبه ليك انت انك اول ما تجي لهنا بعد كلك موا باش تعمل دوموند دو رونجمون دي سيجور خاطر باش تاخذ من الاول ان فيزا تمبورير ومن بعد باش تاخذ معناتها سيجور دو 4 ans معناتها تاخذ كارت سيجور 4 سنين. لكن فيها كونديسيون بيان سور لازمك عامين ما تبدلش مع الانتربريز نتاعك. بون هو قانون فما قانون هبط جديد في فرنسا انه بعد عام تنجم تبدل لكن القانون هذا مش لي بريفكتور يعني بريفكتور نقولوا معناتها اداره حسب الريجيون معناتها تطبق القانون هذا معناتها نقولوا احنا عامين دونك لازمك تقعد مع لومبلويور نتاعك عامين كاملين فوالا. مي فوالا انت تنجم تقول بون سامفا نقعد معهم عامين ما عندي حتى بروبليم باش تطلع انت على روحك تخدم يا با دو سوسي. وفما البروسيدور الثالثه اللي هي ان فيت سي لا ميم شوز باسبور طالون مي فيها كونديسيون كذا اللي مثلا لونتربريز نتاعك ماهيش انتربريز انوفونت لازم تعمل لك كونترا مينيموم 3 موا في تونس. ديجا بالك شكون فيكم ولا بالك شي في المستقبل انه تنجم كونتاكتي انتربريز تقول له معناتها نعمل لك كونترا 3 موا في تونس. علاش تعمل لك 3 موا في تونس؟ على خاطر تو سامبلومون باش 3 موا هذوكم يتعداو ومن بعد تنجم تعمل لك معناتها الباسبور طالون. باهي من بعد لهنا اون فيت هادو معناتها جينيرالمون من بعد انت شنو يساعدك هذاك سا ديبون دو توا. باغ اكزومبل انت تكون تخدم في انتربريز في تونس غروند انتربريز ان غروند كليون عندك الاكسبيريونس نتاعك 3 4 ans فوالا تجيك انتربريز باش تبروبوز عليك 3 موا معناتها تعمل لك سي دي 3 موا في تونس جوست معناتها سي دي 3 موا وانت تقعد تعمل في اوتو فورماسيون. نجم انت تقول نو انا ما يساعدنيش هكاكا على خاطر باش نغسل لونسيانتي نتاعي اتسيتيرا. علاش؟ خاطر اذا تنجم لونتربريز راهي تعمل لك 3 موا من بعد تنجم مثلا يظهر لها تقول لك توقفك ما توقف كونترا خاطر انت في بيريود ديسي تنجم راه معناتها فوالا تلقى روحك معناتها خرجت من الانتربريز نتاعك دونك فوالا دونك لازمك انت مع لومبلويور نتاعك تتفاهم معناتها في لي ديتاي الكل وتشوف انت شنو يساعدك بالطبيعه فهمني سا ديبون شنو يساعدك. لكن هذو هما لي بروسيدور اللي موجودين جينيرالمون. فما بالطبيعه حاجات اخرين راهو معناتها فما الكارت جون معناتها مي نحكي في الانفورماتيك جينيرالمون يتعديو باسبور طالون يتعديو من السيجور لونغ سيجور الانتروداكسيون العاديه. مختلف انواع الشركات. باهي الشركات هذوما اللي هما يكلموك يعملوا لك انتروداكسيون هذو معناتها شركات فما دي زونتربريز هما شركات فرنسيه خاطر مديكلارين في فرنسا مي فما شركات يعني فرنسيه اللي معناتها اللي كوفونداتور نتاعها توانسه برشا زاده معناتها اي واحد نجم يعمل شركه معناتها تبدا عندك لاني كارت سيجور ب 10 ans تعمل شركه على روحك وتجيب العباد معناتها با سوسي. والا فما تلقاهم شركات فرنسيه معناتها فرنسيه يعني سون دي فوالا معناتها لي ماناجر نتاعها كلهم دي فرونسي
ولكن اون فيت الشركات هذوما كيفاش انت باش تخدم، شنو هي معناتها كيفاش باش تخدم معاهم؟ الشركات هذوما اش نلقاوهم نحنا 90% جينيرالمون دي اس اس 2 زي ولا اوزان. لي اس اس 2 زي هذوما ولا نوتاسيون جديده اوزان هما شنو هما عباره على شركات نتاع خدمات بريستاسيون سيرفيس. يعني هما باش ينفستيو، باش يعملوا انفستيسمون فيك انت فوالا. كيفاش؟ يعني انت باش يريكروتيوك يعملوا معاك سي دي، يدفعوا معاك في سالير، انت عندك ان سالير اكس معناتها كل شهر تاخذه فوالا. ومن بعد هما باش يبلاسيوك عند دي كليون، انت باش تمشي تخدم عند كليون فوالا. دونك هما باش يبلاسيوك عند كليون بالطبيعه، تعدي دي زونتروتيان وتتقبل وتمشي تخدم عند كليون. Mission pour une, je sais pas moi, 2 mois, 3 mois, 1 an, 2 ans, ça dépend. انت ولا client, انت وبرشا حاجات والميسيون تنجم توقف في مومون. فوالا سي سا. دونك هذاك هو الدومين دو بريستاسيون دو سيرفيس. وهذو معناتها شركات دو بريستاسيون دو سيرفيس واللي هما موجودين اكثر بيان سور. وانت معناتها انت كيفاش معناتها صاحب الشركه هذيك كيفاش يربح معناتها من وراك؟ يربح وراك بال معناتها انت باغ اكزومبل تو سورا فاكتوري مثلا انت تخدم بريستاسيون تخدم بالنهار نسميوه تي جي ام دونك تو جورنالي موين. اي من بعد اون فيت انت التي جي ام تاعك هما باش يتفاهم معاك انت في سالير، والغست بالطبيعه فما برشا كالكول بغيوت يتعدى النت بلا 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 بلا. هو بالطبيعه كامبلويور عنده كوميرسيال باش يخلصو، ينجم يكون عنده فوالا دونك عنده لي تاكس، عنده اللوكال، عنده برشا حاجات. وهو معناتها باش يربح فوالا هذيك هي الانفستيسمون، وانت بالطبيعه غانيون خاطر عندك سالير نتاعك. وفما لي كليون فينال، لي كليون فينال اللي هما قليل على الاخر معناتها يعملوا دي انتروداكسيون. معناتها كليون فينال يعني شركه كبيره مثلا اورانج باغ اكزومبل، اورانج فرنسا شركه تسمى كليون فينال. كي هالشركه هذيك كليون فينال سي غار تري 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 غار باش يعملوا انتروداكسيون العبد. علاش؟ خاطر ديجا هما ديجا في فرنسا وما يقبلوش لي زانترن برشا معناتها يشارش با معناتها لي زانترن برشا. وعلاش؟ على خاطر جينيرالمون تلقى فيهم دي بريستاتير معناتها تلقاهم يريكروتيو عباد بوغ اون ميسيون اون دوري معناتها معروفه. ومن بعد معناتها فوالا توفى الميسيون هكا بوغ دي ريزون فوالا خاطر يطلع هو يطلع غانيون، خاطر باش يريكروتيك ان انترن بوغ اون ميسيون دو 2 3 5 ans بعد معناتها يلقى روحو معناتها ما ينجمش يطردك بيان سور وفوالا. دونك جينيرالمون باش تلقاو لي زونتربريز اللي كونتاكتيوكم هما دي بريستاسيون سيرفيس معناتها شركات يتسميو اس اس 2 زي ولا اوزان النوتاسيون نتاعهم جديده. هذو معناتها المختلف انواع الشركات جينيرالمون اللي باش تلقاوهم بور ان ريكروتمون فوالا. باهي العقد العمل الكونترا دو ترافاي بالطبيعه هو اللي باش يعمله لك الامبلويور نتاعك. انت كي باش تبدا في تونس تو فا مع تتر ريكروتي باش بروميس دامبوش باش تتفاهم وبعد تعمل معاك كونترا دو ترافاي. لازم انت معناتها كامبلويور يعني تحمي روحك بيان سور. لازم خاطر انت باش تلقى روحك مازلت في البروسيدور نتاع تركح في ورقك و ميم طون انت قاعد تخدم في خدمتك في تونس وعندك بريافي في تونس. يعني انت مثلا باش تقول انا نديميسيوني في تونس فوالا ونحضر اوراقي وعندي بريافي مثلا 2 3 موا وميم طون نحضر اوراقي ومن بعد معناتها باش نعمل كونترا. نو انا جو كونساي با سا. انا جو كونساي انك قبل ما ديميسيوني قبل ما تعمل حتى معناتها حتى شيء قبل ما ديميسيوني tu signes معناتها un contrat voilà. حتى البروميس راهي ماهيش غارونتي دونك tu signes un contrat وتحطوا فيه دات ديفي سويتي بعيدا بعد تتبدل هذيك الدات سي با فوالا تحطوا باغ اكزومبل ابري 3 4 موا ما تاخذش اكثر من هكاك فوالا. دات معناتها ان كونترا سي دي فرونسي ديكلاري اي تو سا في البول دومبلوا في فرنسا. دونك هذا معناتها لازم يكون عندك كونترا باش انت معناتها تحمي روحك وتبدا امورك واضحه. pour éviter اي بروبليم انك تنجم ديميسيوني في تونس ومن بعد تلقى روحك انه كي موان زان باش تحضر اوراقك وكذا تلقى روحك تنجم يصير مشكل يصير سوسي افيك طون امبلويور جو سي با كوا يصير لك حتى مشكل ليك انت تلقى روحك انت خسرت طون اونتربريز طون امبلوا اكتويل وتلقى روحك ماكش تطلع. دونك فوالا دونك باش تحمي روحك من الحاجه هذيا. والكونترا هو جينيرالمون ان كونترا سي دي بيان سور فوالا. ان كونترا سي دي عندك تاع فيه بيريود ديسي وبعد تطلع هنا كي تفالد البيريود ديسي نتاعك تكمل تخدم على روحك. لكن بيان سور لازم تعرف انك طونك انت تو ان بريستاتير دونك انت تسمى بريستاتير. الحاجه تري امبورطونت على الاخر انك تنجم تطلع وباش تعدي باش تطلع باش تبدا تعدي لي زونتروتيان تنجم تعديهم حتى من تونس باش تلقى ميسيون باش تلقى ميسيون باش تمشي
فوالا عارفك واش لوجدك لي ميسيون وانت تعدي لي زونتروتيان وتمشي تنجم تقعد شهر شهرين ثلاثه ما تلقاش ميسيون عادي معناتها صايف. لهنا اون فيت سا ديبون تاع مشكله مناش ينجم يكون مشكله خاطر ما فماش برشا ديزوبورتونيتي المارشي مسكر ينجم يكون مشكله زاد حتى منك انت. بريف كالكي سوا دونك المشكل راهو ينجم عارفك بعد 3 موا يعمل لك روبتور فوالا دونك باش يقص الكونترا لكن مش مشكل كي يعمل لك روبتور تنجم انت فوالا دونك تلوج ان اوتر كونترا في فرنسا تجي تلقاك في فرنسا كل شيء. باهي هذا بالنسبه للكونترا. باهي شويه ملاحظات. الملاحظات اللي باش نعطيهم لكم انا شنو انه مو الملاحظه الاولى انه ماذا بيك ديما امشي مع دي سيساس دو زي اللي عندهم ريفيرونسي عند دي كليون. اش معناتها ريفيرونسي عند كليون؟ يعني كل كليون في فرنسا هنا مثلا اورانج باغ اكزومبل ناخذ اكزومبل تاع اورانج اورانج باغ اكزومبل سي ان غران كليون عنده دي بوات دي سيساس دو زي ريفيرونسي. اش معناتها ريفيرونسي؟ يعني مثلا اورانج فما شيف دو بروجي في اورانج ولا فما حاجتهم باغ اكزومبل ديفلوبور باش يهبطوا لابير دوفر. احنا حاجتنا هم ديفلوبور لابيل دوفر هذا ماكش تلقاه انت في جوجل معناتها ولا في سيت نتاع اوفر دومبلوا باش تلقاه على بلاتفورم ولا على انترن اللي يشوفوها كان لي بوات ريفيرونسي. لي بوات ريفيرونسي هما برك يشوفوهم ولي بوات ريفيرونسي هذوما باش يمشيو يلوجوا على لي كونسلتون معناتها على الكونسلتون تسمى كونسلتون. باهي وكي تبدا انت معناتها كي تبدا انت مثلا يلوجوا على فوالا الكونسلتون بعد ينجموا باغ اكزومبل لي بوات هذوما ريفيرونسي يكونتاكتيو دوطخ بوات صغار يكونتاكتيو بوات صغار اخرين معناتها يسميو دي انترميديير كوا باش يلقاو لهم دي كونسلتون. دونك انت كي تمشي مع دي بوات كبار دي بوات ريفيرونسي بلوتو سورتو ولا عندهم دي كليون تاعهم هكاك انت تبدا مرتاح انك باش تلقى ميسيون وما تتحطش في الريسك انك ما تلقاش ميسيون وعارفك يعمل لك روبتور دو فوالا كل شيء. دونك ماذا بيك انت تشوف فوالا دي بوات اللي هما ريفيرونسي تنجم روح الحاجه هذه تلقاها ديريكتومون باللي زيكو تسال فوالا لي كي دينا لي كرون اي تو سا معناتها تنجم تسال لينكدين تسال في العباد تشوف معناتها لي كليون تنجم تلقى حتى في لي سيت نتاعهم معناتها سكون ريفيرونسي ولا تسال دي كوميرسيال معناتها فوالا اتسيتيرا وتسال زاد العباد. هذه الغمارك الاولى اللي نحب نعطيها لكم. الغمارك الثانيه هي انه معناتها كي باش تجي انت لهنا الديسيزيون انك باش تجي باش تحس روحك تبيع من الاول خايف يعني انت تخدم ومسيت هكا افونتور جديده وكل شيء. اول حاجه ما تخافش يعني الناس الكل تعديو بليزيتاب هذه وبالعكس فهمتني ولازم كدا تحط في مخك معناتها زاده لاسبري انه البواطه اللي هي باش تركروتيك راهو انتوما غانيون معناتها انت عندك طون سالير وهي باش تعمل لك لي بابي نتاعك تجي لهنا ولا انت معناتها باش تربح من الشراء هذه وهي باش تربح من الشراء انك كي باش تجي لهنا باش تخدم وهي معناتها انت كي باش تخدم انت نهارك فاكتوري باكس مونطون معناتها بتاخذ عليك معناتها البورسونتاج معين اللي يكون امبورطون ساعات باش تربح معك معناتها فوالا غانيون يعني ما تبداش انت تحسب البواطه تقول البواطه هذه هي تربح هذه دريش نو تو في با سو كالكول انت تخدم عندك طون سالير فوالا. الغمارك الثالثه اللي هي السالير بالنسبه معناتها سالير جينيرالمون يعرفوا لي بواط سورتو لي بتيت بواط نحكي على البتيت بواط يعرفوا لي بتيت بواط ديما كي باش يجيبوا لي كونسلتون من تونس يعطيوهم هكا سالير مثلا هكا سالير اقل من المتوسط حتى تلقى روحك عندك 3 4 ans اكسبيريونس يعطيوك سالير هكا ضعيف شويه بارابور ا تي كومبيتونس معناتها تلقى واحد في فرنسا لهنا اقل منك اكسبيريونس ياخذ اكثر منك بحاجه باهيه. علاش؟ على خاطر هو اون فيت يعطيك سالير ضعيف على خاطر بوكو دو ريزون. الحاجه الاولى خاطر هو بتيت بواط يعني هو ما عندوش برشا دي كليون يعني باش يلقى روحه انه ينجم يخلصك قاعد يخلص فيك وماهوش يبلاسي فيك عندك دي كليون. الحاجه الثانيه حتى كي يلقى لك دي كليون هو باش يتعدى دي انترميديير معناتها مش يربح عليك برشا. الحاجه الثالثه على خاطر اللي معناتها ما عندهمش دي فون ما عندهمش كابيتال كبير معناتها بتيت بواط ما عندهمش كابيتال كي جير بليزيور كونسلتون يقعدوا يخلصوهم الوغ كو انت ماكش اون ميسيون.
دونك سي بور سا يبروبوز دونك هكا سالير ضعيف. والحاجه الرابعه انه يعرفوا انه لي كونسيلتون سيرتو من تونس كي يجوا مع لي بوات يقعدوا كل عام ياخذوا بعد كارت سيجور ب4 سنين ومن بعد يبدلوا، وسي نورمال يبدلوا على خاطر الكونسيلتون بعد البواطه ما تنجمش تزيدوا في السالير على خاطر ما عنديش كابيتال، ما عنديش دي كليون، هذاك حدها معناتها فهمني. وانت ككونسيلتون ما يساعدكش انت تنجم تلقى ما خير فهمني. دونك فوالا هذاك هو المارشي دو ترافاي. دونك لهنا انت نجم فوالا تقول بون ما تتسردش برشا، فوالا عام الاول تو بو ترافايي تخدم العام تاعك ومن بعد تنجم البواطه زاد تلقى بعد تكبر البواطه ونجم يزيدك سالير. فما دي بواط كبار وزادوا تاخذ سالير، كانوا ما زادكش دي سالير ولا ما كنتش ساتيسفي حتى من كوتي سالير، فما كوتي ميسيون زاده وكذا تبدل على روحك فوالا. دونك هذا هو معناتها اون غرو لي رومارك اللي نعطيهم لكم. في تونس فما معناتها لي بواط راهم سون نومبرو، فما دي بواط فرونسي، فما دي بواط كيقول هم بواط فرانسيس اون جينيرال. والبواط تنجم تعمل عليها ريشيرش في فما سيت اسمه société.com، يعني تلقى فيه لي انفورماسيون بازيك ديجا دو لا بواط، ليفيكتيف، الكابيتال نتاعهم، الكونفونداتور نتاعها، السيرات نتاعها، تلقى فيهم لي ديتاي الكل. وكان تحب تعرف اكثر لي ديتاي تدفع كلكو زورو باش تشوف لي ديتاي اخرين تاع لونتربريز. فما دي غروند بواط معروفين معناتها اللي فريمون ما تخممش برشا معاهم، جوست كي تحس روحك ساتيسفي كوتي سالير معناتها اوكي تقول بور موا كي الحمد لله بالنسبه للعام الاول فازي فونس. فما دي بواط اللي هما صغار لهنا ما نعرفش معناتها خمم مليح زيد شوف خذ المينيموم دو غارونتي نتاعك وهكا هو فهمتني. خاطر باش معناتها فما برشا دي كونسيلتون تعداو بدي موز اكسبيريونس، يعني نجم يجي لهنا لفرنسا يلقى ما يلقاش ميسيون، ما يلقالوش معناتها عارفوا ميسيون بعد دونك يوقفوا معناتها ولا خاطر ما عادش نجم يخلصوا، وتلقى روحك انت بعد معناتها في دوامه تقعد تلوج في سيدي واحد اخر اتسيتيرا. فما ديكا مثلا نجم تجي لهنا انت ماكش عامل كونترا معناتها ينجم يقول لك كي تلقى ميسيون نعمل لك كونترا. دونك هذم الكل معناتها لازمكم فو فيت غاف من الحاجه هذيا فوالا. فما زاد معناتها نجم يبروبوز عليك ان كونترا دو 3 موا في تونس، نجم يبروبوز عليك 3 موا في تونس ومن بعد معناتها يوقف لك الكونترا في تونس على خاطر انت او ميم طون قاعد تعدي في دي زونتروتيان وما عندكش بوادر انك تلقى ميسيون ولا صارت مشكله ولا صارت مال انتوندو. دونك فوالا دونك هذوما الكل تاخذهم بعين الاعتبار. ولكن بالطبيعه فما برشا عطيتكم برشا حاجات ركزت اكثر على الكوتي نيجاتيف، مي فما بالطبيعه البوزيتيف انك فما الاكسبيريونس بروفيسيونيل. فما انا حبيت نركز على الكوتي معناتها كومون سا سباس معناتها لي شوز ونفسر لكم حاجات انه يمكن ما تعرفوهمش، انا بدي ما كنتش نعرفهم فوالا تعرفهم بالوقت. وتنجموا تسالوا برشا معناتها دي فوالا دي كونسلتون. فما دي كونسلتون راهم كانوا كونسلتون وتوا عندهم لي زونتربريز نتاعهم في تونس يطلعوا معناتها انت بيدك تنجم نهار اخر تطلع تخدم تعمل اكسبيريونس تعمل هكا كابيتال بي بعد تحل البواطه نتاعك تعمل ان بون ريزو تولي تجيب العباد وتعمل لي كونتاكت لازم تبيعك تجيب العباد تعمل معناتها بون كونتاكت لهنا عندك دي كليون عندك دي كوميرسيال تعمل معاهم تبلاسي لي كونسلتون وتربح عليهم فوالا فلوس اون داير. سي كيستيون غانيون غانيون هذاك هو الكوميرس. ولكن معناتها البواط كثروا برشا بيان سور فما بوكو دو بواط. فما دي بتيت بواط دي كروند بواط فما دي بواط معناتها انترناسيونال معناتها يخدموا على شال انترناسيونال. فما دي بواط معناتها حتى موجودين في تونس مثلا عندهم دي معناتها يبلاسيو في دي كونسلتون في تونس في فرنسا في بلجيكا بارتو معناتها دي كروند بواط اللي هما فريمون ريفيرونسي عند كليون. سورتو تلقى معناتها اوبورتونيتي مع عند بواط عندها دي كليون فازي سورتو انك تحب تمشي تطلع موتيفي باش تطلع فوالا. وما تخافوش لو رانا هنا معناتها كل شيء معناتها فما معناتها لي زورغانيزاسيون انه معناتها تحقق الدروا نتاعك تاخذه وهذيك معناتها المارشي بروفيسيونيل اي فوالا. حسيلو عطيتكم بلوزيور ريمارك 24 مينوت في الفيديو ان شاء الله تكون معناتها الفيديو عطيتكم برشا فورماسيون. سي عندكم دي كيسيون نيزيت با معناتها في اليوتيوب. انا الفيديو هذا بور كو لو تونيزيان معناتها فوالا. سينون بالنسبه مع العباد اللي اون كاو بعد انت لقيت اوفر وبديت في البروسيدور هاكا فما دو فيديو سور الشين نتاعي واحده كيفاش تعمل بروسيدور
اون ديتاي معناتها شنو الاوراق وكذا حتى تطلع لفرنسا وفما بروسيدور كي تطلع لفرنسا من بعد شنو لي زيتاب اللي تعدى بهم. هذوما لي فيديو تنجموا تشوفوهم sur ma chaîne YouTube وانا معناتها جو بارتاج افيك فو معناتها toutes les informations gratuitement. y a pas de souci. وكيف فما شكون زاد عنده دي رومارك اخرين ينجم يزيدهم في الكومنتير فازي. كيف فما حاجات نجموا تصلحوهم لي فازي. وكنا معناتها فوالا دونك فامي كوا فامي اي تي توانسه لهنا ومرحبا بكم الناس الكل.